دابا انت مشي سولتي اي واحد في ال chantier، soit HSE، soit expert، soit يعني حريفي، expert حريفي، soit تقول لي شنو هو l'environnement، ما يعطيكش الجواب الشافي الكافي ولا يعطيك نص الجواب، اللي هو شنو هو l'environnement؟ هو هذاك ال lieu ولا ديك البلاصة اللي خدامين فيها، خصنا نحافظوا على البيئة ولا هذاك المجال باش بال nettoyage، ال housekeeping، ما تكونش مرونة، ال déchets نحطوه في بلاصتو، les engins ولا العربات، les véhicules بحال ال grue، بحال la nacelle، تكون ما فيها حتى مشكل، ما كتفويتيش باش ما تطلقنا الزيت تمشي في الارض، ما تكونش كتفيمي et cetera. والطريقة كيفاش stocker ال produit chimique، كيفاش تجيري les déchets ديالك ديال ال chantier. ولكن هذا ماشي هو التعريف الحقيقي، هذا جزء، هذا التعريف هو جزء، لان l'environnement كبر من هذا الشيء، متفقين؟ L'environnement هي البيئة اللي مريح فيها انت باش دير formation. انا خصني نوفر لك ظروف، راه l'environnement هي داخله في côté psychique. انت دابا كون جيتي في هذا l'environnement، هي هاد la salle، ما لقيتيش كراسي وكتقرا دابا 4 سوايع انت واقف، جيتي لقيتي ريحه خانزه، l'éclairage ماشي هي هذيك، هذه هي une partie ولا نقول ال partie الكبيرة كاع. عارف ندخلوا للبيئة وكذا والطبيعة ونحافظوا عليها، الموارد وكذا، فهمتوا؟ دابا انت كون جيتي ولقيتي واقف، لقيتي ريحه خانزه، مخنوق، الضو، l'éclairage ناقص، زدنا des options اخرين، التلفازه كذا، كنوريك التصاورات كذا، طن بحال سبورة نكتب، formateur تا هو كيحاول يوصل بطريقة مزيانه، ما كيبروفوكيكش، ما كيحاولش يتعامل معك بطريقة اللي يخليك انت ما مكونسونطريش، يطلع لك الدم تبغي تخوي. هذه هي l'environnement، وهذه عندها علاقة ب côté psychique. محيط ولا المجال اللي فيه انت هاد اللحظه. عاد نمشيو côté industriel، فهمتوا؟ هذا هو l'environnement الدراري. هذا المفهوم هذا عندها شي سبب الدارجة حتى شي واحد، ولكن لا، راه غندوي على هذه البيئة وندوي على l'environnement ديال العامل، خاصها توفر. هنا كندوي على sécurité psychique، العامل ما خصوش يكون في واحد l'environnement سام، العامل خصو يكون عنده ظروف ملائمه باش يعطي ال rendement. كما انت دابا بغيتك تقرا، بغيتك تنتبه، خصني نوفر لك ظروف. اجيت انا نوفر لك la salle، تريح، تقرا مرتاح، l'éclairage كذا، علاش؟ باش انت تقرا. واضحة الفكره؟ وصلت؟ حيد عليا ال définition. دابا جا دوركم، فريق HSE بالدارجه. دابا هذا سؤال لكم، شكون اللي كان عارف l'environnement بهذا المفهوم يقولها ليا، ولا كانت شي اضافه يضيفها، وشكون اللي ما كانش عارف وكان غالط في هذا المفهوم حتى هو يقولها ليا. شنو الهدف من هذا الشيء؟ هو بحال كدير واحد الاحصاء، كتشوف هذه المواضيع واش الناس كيفيدوهم، كيكونوا مهتمين بهم، كينفعوهم، باش نزيدو ندوي فيهم اكثر. وكاين بزاف ما يتقال، وحاول انك تحفظ هذا الفيديو عندك، تقدر تحتاجو، وبارطاجيه مع صحابك. الدراري والدريات، حاولوا تساعدوا هذا المحتوى باش بالمشاركة وبال partage، بالتفاعل، باش نزيدو اكثر. تهلاو.